هيك التبليشه. والخير لقدام. محمد وخليل بقول ألف مبروك. اللي من أول ما خلقت 63 كيلو. كل لعيب football بيطمح يحترف. تك تك يا ام سليمان. نهار انطرنا برا بس دقيقتين لنخلص ورجع. هي شو جايبه لهون؟ شو هذا؟ في جوز كلام بدي احكي. عارف الواد اللي اسمه عادل؟ احترمني يا لطيف. عادل احترمني. بدي سافر بدي ضيع. فرنسا تبنتك. يعني انت باقي بفرنسا؟ باقي بفرنسا؟ يا نوسك مع ازرفك. غير لون عيون. هيدا حكي مع عادل كرم وعباس شاهين، ليلة 9:45 المساء على ال MTV.